أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب. ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. ما شاء الله ما شاء الله. وقد مكروا مكرهم وعند الله
ما شاء الله أحسنت. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. الله. إن الله عزيز ذو انتقام. الله. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن الله عزيز ذو انتقام. الله ما شاء الله. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. ما شاء الله أحسنت. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. الله. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ما شاء الله ما شاء الله. ليجزي الله كل نفس ما كسبت. إن الله سريع الحساب. الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا. ما شاء الله ما أحسن الوقف. وليعلموا أنما هو إله واحد. الله. وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.